هلو حبي، شلونك؟ محتاجك مساعدة. اي عيوني، قول امر. اقول لك هاي حبيبتي صار لها ساعة تخرط براسي وما اعرف شو تريد. دقيقة عيني، تعال اقعد هنا، قول ايش قالت لك. قاعدة تقول لي مقتبسات وخواطر، ما اعرف شو اجاوبها. صار سهلة، ماكو اي مشكلة، انت قول وانا افسر لك واقول لك. اسمع شو تقول، تقول: لست امام عيني ولكنك كل ما ارى. يا باخ، ايش قد تحبك. واسمع هاي، تقول: انت المستثنى من كل شيء، انت الشعور الخاص بي. يعني هاي من بين الكل تريدك بس لك. هاي حيرتني، ما عرفت شنو شو تريد او شنو تقصد. حبيبي قول وما عليك، ماكو شي يصعب علي. غازلني في مكتبه حيث الكتب وحدها تشاهدنا. شوف، هاي الجملة مو سهلة وبيها هواية فروع، بس انت قل لي شنو كنت ترد عليها لما كانت تقول لك هذا الحكي؟ والله لا اقولها حلو لو ادزلها قلب. يعني انت ما تعرف ترد؟ بابا انت ما قاري كتاب مال خواطر مال حب ترد عليها بجملة، ترد عليها بشعر؟ انت شوكت اخر مرة لزمت كتاب؟ اني مو مال هيك سوالف، انا اللي يجي بقلبي احكي، مو مال الزق حكي منا ومنا. انا بس اريد اعرف انت شلون عندك حبيبة واني لا. ها، بلشنا نحسد. هو انت كل ما تجيك بنية لا تضحك عليها لا تقطها. هي هيك العلاقات لازم تكون، اذا ما بيها قاط ما بيها تمسك، على قولة الشاعر اللي يقول: اخذ اللي تريده من اللي تحبه، لان الطلب لغيره يدله. الله الله يطيح حظك وحظ الشاعر مالتك، لا هو الشعر بيه خير ولا هي كلمة بيها حظ، مو صوجك، صوج اني جيت يمك. لا اسمع، هسه بقعدة واحدة اخليك تطلع احسن مثقف واخليك تكسرها بثقافتك.